سلام عليكم. الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نزولا عند الرغبة ديال بعض الإخوان اللي طلبوا مني في الصفحة ديالي على الفيسبوك على حسب الدروس اللي كنشرح باش ندير لهم ديزونجسترومون اوديو فيزيال. لبيت الرغبة، وصراحة لأول مرة غادي نسجل فيديوهات من هذا النوع. أولا نعرفكم براسي، خليفة بختي، من مواليد دوار الكرازة الحبابيس، ضواحي سوق السبت ولاد النمة، مزاد نهار 11 في شهر 8 1957. على أي حال، الأهداف ديال هاد التسجيلات جات أولا بطلب من الإخوان، خصوصا بعض ضباط الشرطة القضائية الممارسين اللي لقاو واحد الاستفادة من الدروس ومن الخبرة اللي كنتقاسم معاهم على الفيسبوك. والنقطة الثانية جات من الفكرة ديال طودونري الفرنسي الجنسية، بحيث في واحد الاجتماع مع الأصدقاء ديالو اللي كانوا أغلبهم دكاترة، طرح عليهم السؤال: أين يمكن العثور على ثروات العالم، أي أغلى ثروات وأغنى ثروات العالم؟ كل واحد جاوب بالطريقة ديالو. كاين اللي قال بأنه كاين في السعودية نظرا للبترول ديالها، كاين اللي تيقول كاين في المغرب لأن فيه الفوسفات، كاين اللي تيقول في السودان لأن فيه الذهب، كاين اللي تيقول في إسرائيل لأن مستحوذة على الذهب العالمي كامل. ولكن الجواب ديالهم بالنسبة ليه هو كان كلشي خطأ. علاش خطأ؟ خطأ قال لهم الثروات الهامة اللي كاينة غنلقاوها في المقابر. On peut trouver les grandes richesses du monde dans les cimetières. Pourquoi؟ لأن بزاف د الناس داو معهم أسرار غالية الثمن وتدفنوا بها، ما باحوش بها لا الأقرباء ديالهم ولا حتى لنفوسهم هما ولا حتى الناس المحيطين بهم. وناس عندهم فكرة مشروع علمي هام وكيفكروا فيه وماتوا بغتة وما نفذوش. إذا كنمشي مع طودونري في هذا المسار ديالو وكنقول حقيقة هادشي اللي قال. نقطة ثانية هو أن في جميع دول العالم ومنهم المغرب مسطر واحد البوند أو واحد النص تيقول: لا أحد يعذر بجهله للقانون. Nul ne peut invoquer pour son innocence l'ignorance de la loi. ولا أحد يعذر بجهله للنصوص القانونية، أو كاين واحدة أخرى: القانون لا يحمي المغفلين. إذا هادوك الناس اللي داروا Nul ne peut invoquer pour son innocence l'ignorance de la loi عندهم الصح. لأن علاش؟ الطفل ملي كيبدا التمدرس في المرحلة الابتدائية عندهم واحد لا ماتير اللي سميتها ليديكاسيون سيفيك. هاد ليديكاسيون سيفيك تيقريهم فيها نصوص قانونية على قدر المستطاع ديال الطفل اللي يقدر يستوعبها، قانون السير وبزاف ديال المسائل اللي كتهم المجال القانوني تينسجم مع هاد الطفل وكيمشي على الأقل كيعرف دي نوسيون، تيعرف شي حاجة من القانون. وملي كيوصل للجامعة إلى دار كاع خلاص التخصص في القانون تيجيه ساهل بأنه يركب على هذاك الموج. حنا في المغرب ما كيقريه لحد، حتى واحد ما كيعرفو. كاين الناس كاين حوايج اللي هما ممنوعين وما كيعرفهمش المواطن على انهم ممنوعين، لان ما عمره وصل له هاد الشيء ديال هاد النصوص القانونيه والمستجدات ديالها وما له من حق وما عليه، وكيفاش يمكن يدافع عن الحقوق ديالو في عين المكان. صراحه هذا من جهه، ومن جهه اخرى وين تقاسم التجربه ديالي بحكم التخصص ديالي في لي سيونس فرونسيك كريميناليستيك. كيسك سافو دير كريميناليستيك؟ كريميناليستيك هو الدليل القضائي العلمي، ولي سيونس فرونسيك هما دوك العلوم اللي كتدخل على الخط باش تساعد
وتسهل الماموريه لضابط الشرطه القضائيه باش يوصل للحقيقه. باسكو بور كونداني l'auteur d'un crime ou d'un délit, il faut avoir contre lui un faisceau de preuves. Ce faisceau de preuves, qu'est-ce que ça veut dire faisceau de preuves؟ غنشرح لكم بالدارجه. هو ملي تيكون سلك غليظ وفيه بزاف ديال السلوكه مفتولين، هذاك هو لو فيسو، ان فيسو دو فيل دو فير. هذاك لو فيسو دو بروف هي مجموعه من القرائن ملي كتكون ضده ما عنده علم تهرب، ولكن القرائن خصها تكون علميه ثابته، ماشي بحال من قبل في حكومه المخزن وغيره كانت المساطير شفويه. اشنو قال المقدم؟ اشنو قال الشيخ؟ هذا السيد مزيان يمشي ما يمشيش للحبس، هذا خايب يمشي للحبس. دابا لا، ولات الحجه العلميه. اش تيقول عليهم ادمون لوكار مؤسس اول مختبر الشرطه العلميه؟ تيقول سي بروف il faut les faire parler et quand ils parlent ils ne disent que la vérité, ils ne disent pas toute la vérité. ما تيقولوش الحقيقه باكملها، ولكن الا تكلموا وكلمهم ضابط الشرطه القضائيه في المختبرات العلميه او لا في عين المكان او لا، ما تيقولوا الا الحقيقه. هذه الحجاج العلميه، البصمات، الادين، البصمه الجينيه، الشعر اللي كيبقى في عين المكان، اثار الاقدام، المشي وداكشي، كلشي هادشي غنتقاسمو مع الاخوان بحكم التجربه الميدانيه ديالي فيه، لان مارست 40 سنه في الدرك الملكي، وهذا 40 سنه كلها كانت في مجال الابحاث القضائيه. وانني للاضافه، راه الناس اللي كيعرفوني وخدموا معايا تيعرفوها، بانني كنت كنجري ابحاث على الصعيد الوطني، تنجريها مع الفرقه الوطنيه ديال الدرك الملكي، بريغاد ناسيونال، بطلب من الرئيس ديال الشرطه القضائيه انذاك الكولونيل الشيبي. ديما فين ما كانت شي حاله كيطلب الحضور ديالي وتنحضر فيه. وهذه اعتبروها كمقدمه، واعتبروها كهدف من اهداف الصفحه. ومن بعد غادي نتطرقوا ان شاء الله تدريجيا. المره الاولى غنتحدثوا فيها على شرح بعض النصوص القانونيه باللغه بالدارجه، نحاولوا ما امكن باش نتطرقوا لشرح 10 الا كانوا الفصول قصار 10 10 10 10 في كل حلقه، حتى تنكملوا القانون كامل الجنائي ونرجعوا للمسطره الجنائيه. وغادي نشرحوا في الاخرى في المرحله الثانيه ندوزوا لبعض القضايا اللي عشناها باش الانسان ياخذ منها عبره وما يطيحش في نفس الخطا اللي طاحوا فيه هذوك الناس اللي مشاو ضحايا. ونبينوا لكم بان حتى المراه عندها دور في الجريمه، ما يمشيش الانسان يستثني يقول هذيك غير مراه راه لا ترتكب الجرائم. انا عينت بزاف د الحوايج، بزاف ديال المساطير، بزاف ديال الجرائم اللي كانت البطله ديالهم سيده مراه بدون شفقه ولا رحمه، وفيهم القتل وفيهم بزاف د الحوايج. باش المسائل هذه باش تحتاطوا منهم. وحتى لديك اللحظه خليت لكم الراحه. الله